السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل صينية بطاطس بالفراخ. عندي الفراخ هنا مسلوقة نص سوا. انا بحب اعملها بسلقها يعني قبل ما اسويها. عندي هنا بطاطس مقطعة بالشكل ده. عندي بصل وكزبرة وفلفل اخضر. عندي هنا زعتر وفلفل اسود وكمون وكزبرة ناشفة، واحتاج ملح وعصير طماطم وزيت. طبعا ان شاء الله طبعا معايا الخطوات. هنحط كده البطاطس وهنحط كل الخضرة دي، البصل والفلفل والكزبرة الخضراء. هنحط كل التوابل، كمون وكزبرة وزعتر وفلفل اسود. نقلبهم كده في بعض كويس. هنحط كده الفراخ المسلوقة وهنفضل نقلبهم في بعض. نحط الملح هنحط عصير الطماطم نحط كمان زيت حوالي معلقتين او 3 من الزيت. ونقلبهم كويس. نجيب كده نحاول يعني نطلع الفراخ كده من فوق عشان لما تخش الفرن تتحمر وتبقى منظرها جميل. نحط باقي الفراخ. هنا عندي شوية شوربة واحط عليهم شوية من الصلصة او معلقتين من الصلصة عشان تدي لون جميل للفراخ والبطاطس. نحطهم كده فوق الفراخ بالشكل ده. كده الفراخ بقت جاهزة. نحطها في الفرن. دلوقتي الفراخ اهي بعد ما خلاص استوت نرفعها كده على الشبكة عشان نديها اللون الجميل. شايفين منظرها جميل جدا. كده خلاص الفراخ استوت وبقت جاهزة، او صينية البطاطس بالفراخ.
جربوا الطريقة دي ان شاء الله تعجبكم. طريقتها سهلة وبسيطة. ما تنسوش لايك واشتراك في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل فيديوهاتي الجديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.